السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم تألقي مع سميره. اليوم البنات غادي نفصلوا جلابه évasée عادية تحت الطلب ديال البنات اللي كيدخلوا معايا ال live ديال التيك توك، اللي كيتعلموا معايا الفصاله في ال live، وقالوا لي حطي لنا فيديوهات في اليوتيوب. البنات مرحبا بكم، وحتى البنات اللي متبعين على اليوتيوب حتى هما يستافدوا من هذا الدرس ديال اليوم. المهم البنات، اول حاجة حنا كان باش ما نطولش عليكم، الفيديو غيكون شوية طويل حيت فيه الفصاله. اول حاجة حنا في الثوب البنات ملي كناخذوا هذا كريب بعدا، اول حاجة نعبروا الثوب عاد نفصلوه، ما نجيوش ونبداو نفصلو بلا ما نكونوا عابرين الثوب البنات. voilà، هذا عندنا فيه 2.5 مزيان، يعني كافي السيدة اللي غادي نخدموا ليها. الثوب البنات ديما كنفصلوا على القفا، القفا هو اللي يكون الفوق، هو اللي تطراسا، ما نخدموش على الوجه ديالو باش ما نطراسيوش الوجه. كنتنيو الثوب البنات على العرض، العرض هو هذا، وكنتنيو بحال هكا على جوج. هنا غادي نفصلو خاوية في عامرة البنات، يعني الضوفه غادي تفصل في جهة والظهر في الجهة الاخرى، كنقولوا لا خاوية في عامرة بحال هكا البنات. وكنقادو الثوب ديالنا، الثوب متني على العرض على جوج. اول حاجة البنات كنبداو فيها هي الطول، نعبروا الطول هو الاول. الحاشية ديال الثوب البنات هي اللي غتبقى هنا في الجلال. الطول ديالنا ديما كنحيدو 8 سنتيم، حيتاش هذه ماشي جلابه رومية، هذه جلابه بلديه، غنحيدو 8 سنتيم اللي غادي تتنى ان شاء الله بليد. الطول ديال السيدة هنا عندنا متر 34، نخليو 8 سنتيم، من هذيك 8 سنتيم غادي نحسبوا متر 34 ونزيدو سنتيم ديال الخياطة اللي غادي يمشي لينا في الكتاف. اذا غادي نديرو متر 35. البلاصة اللي جاتنا فيها البنات متر 35 هي فين غادي نطراسي واحد الخط طويل نخدمو به الكتاف. هنا البنات غادي نحاول نقرب لكم هنا الكاميرا باش تشوفوا كيفاش غادي نخدم الكتاف. وهنا البنات دابا غادي ناخذوا اعبار الكتاف. الكتاف كما كنقول لكم ديما البنات، الكتاف كيتعبروا من العظم للعظم، داكشي اللي كيعطينا كنقسموه على جوج. هنا عندها الكتاف 43، نقسموها على جوج هي 21 ونص، كنزيدوا عليها سنتيم ديال الخياطة اللي غيمشي هنا لقدام وسنتيم ديال الخياطة اللي غيمشي في التركيز، يعني 21 ونص نزيدوا عليها 2 سنتيم هي 23 ونص. voilà البنات، وكنطراسيو هنايا هاد البلاصة اللي كنطراسيو حدا التركيز كنهبطوا ب 3 سنتيم ونطراسيوها بحال هكا. هنا الدورة ديال العنق البنات 8 سنتيم، وكنهبطوا هنا ب 10 سنتيم ونديروا هاد ندوروا بحال هكذا التقويره ديال العنق. هنا نربطوا هذيك 8 سنتيم مع 3 سنتيم البنات. voilà هنا حنا خدمنا الكتاف وخدمنا التقويره. باش كنحسبوا التركيز ديالنا، التركيز عندنا فيه 31، ولكن باش نعرفوا التركيز فين غادي يجي كنمشيو للصدر هو الاول. كنهبطوا البنات هنا مثلا ب 20 سنتيم وكنعبروا الصدر ديالنا. الصدر عندنا فيه 33، نزيدوا عليه 2 سنتيم ديال الخياطة هي 35، كنعبروا 35 وكنديروا خط هنا، نهبطوا عاوتاني شوية بشي 10 سنتيم ونعبروا هذيك 35 ونديروا عاوتاني خط حتى كتعطينا واحد الخط طويل بحال هكا البنات. هاد الخط الطويل اللي عطاتنا البنات هذا هو اللي غنعبروا به التركيز. كيفاش غادي نعبروا التركيز؟ غادي ناخذوا ال perroquet نحطوه بحال هكا. التركيز ديالنا عندنا فيه 31، نزيدو سنتيم ديال الخياطة اللي غتمشي من الكتاف وسنتيم ديال الخياطة اللي غادي تمشي في المونتاج ديال الجناب. يعني عندنا في التركيز 33. كنحطوا ال perroquet ديالنا بحال هكا وكنعبروا، خاصها تخرج لينا في هاد الدورة 33. نحطوا السنتيم هكا وكندوروه حتى للكتاف، حتى لهذيك 3 سنتيم. خاصني نخرج 33، انا خرجت ليا 31، غادي نهبط شوية ودابا غادي نلقى 33. voilà، انا دابا لقيت 33 وغادي نطراسيها بحال هكا. حنا دابا طراسينا، ها هي البنات. من غادي نكمل غنوري لكم هاد ال traçage حيت ما بينش مزيان في الكاميرا. دابا البنات خدمنا التركيز ديالنا والصدر ديالنا هو هذا، يعني ميزنا فينا هو التركيز وفينا هو الصدر. دابا غادي نهبطوا نعبروا الحزام طول الامام ونعبروا العرض ديال الامام اللي هو الحزام. هنا طول الامام البنات عندها 40 زائد سنتيم ديال الخياطة اللي كيمشي الفوق، غنحسب 41 ونعلمها هنا traçage. هنايا نجي هنا نشوفوا عرض الحزام او عرض الامام، يعني الحزام اللي كتحزم عليه عندها 33، حتى هي كنزيدوا عليها 2 سنتيم ديال الخياطة، هي 35. هاد السيدة عندها فحال الصدر فحال عندها الكرش، يعني ملي كتكون السيدة عندها الكرش كنحاولوا ما ندخلوش هذيك ال évasé على حسب. وكنجيو البنات هنا وكنعبروا الوسط او الورك، كل واحد شنو كيقول ليه. عندنا قاعدة كنهبطوا ب60، غالبا البنات كنهبطوا في طول الوسط ب60، نزيدوا واحد سنتيم اللي غيمشي في الكتاف هي 61. والوسط هنا عندنا في البنت السيدة عندها فيه 36، يعني زائد 2 سنتيم ديال الخياطة هي 38. voilà البنات، وكنلاصقوها مع الحزام. ودابا غادي نهبطوا من هنا direct للجلال، نطلع الكاميرا هنا ونهبطوا الجلال. دابا البنات غنطراسيو الجلال ديالنا. الجلال غادي نديرو فيه، بما انه ما فيهش الفتاحي غادي نديرو لها فيه 42 زائد 2 سنتيم ديال الخياطة هي 44. ونطراسيو الوسط مع الجلال. دابا غنطراسيو الوسط مع الجلال. هانتوما البنات دابا غنقرب لكم باش تشوفوا داكشي اللي طراسيناه قبيلة. voilà هنا كنا طراسينا الكتاف والتركيز، شفتوا هنا الحزام والوسط، ومشينا دابا نيشان للجلال. voilà البنات دابا غادي نقطعوا ال devant عاد نرجعوا نخدموا الظهر. دابا البنات غادي نقطعوا الظهر ال devant ديالنا، كنتبعوا traçage البنات. هنا في خاوية في عامرة كنتبعوا ال traçage. voilà البنات دابا قطعنا ال devant ديالنا. شوفوا البنات كيفاش غادي ندير دابا. غناخذ هذا اللي قطعنا وغادي نقلب بحال هكا هكا ونقلب اللي كان الفوق غنرجعو لتحت واللي كان لتحت غنرجعو الفوق هكا باش كنخدمو خاوية في عامرة. دابا الجهة المسدوده هي اللي عندي باش غادي نخدمو الظهر. بحال هكا البنات، وغادي نحطو عليها ال devant هنايا. ونقطعوا الظهر. هنا ملي كنحطوا ال devant البنات كنخرجوا بهذاك 1 سنتيم اللي كنا زدنا هنايا ديال الخياطة اللي غادي يمشي، كنخرجوه هنا، نخرجوه بحال هكا البنات. كنحطوا ال devant على الظهر بهذه الطريقة وكنخرجوا ب1 سنتيم اللي كنا زدنا. في الفصاله ديالنا، حيتاش ال devant غادي يمشي منها 1 سنتيم لقدام. الظهر حيتاش ملاقي اصلا من اللور، يعني ما غاديش نحيدو منه هذاك 1 سنتيم، يعني بلا ما نزيدوه. Voilà، نخرجوا ال devant على الظهر ب1 سنتيم في هذه البلاصة كلها. ومني كنخدموا البنات خاوية في عامره، كنحاولوا هنا تقدنا، وداكشي اللي غيشيط لينا نشوفوه واش غيدير لينا الكم ولا لا. تردوا البال هاد القضية ديال هادشي اللي غيشيط، واش غيدير لينا الكم ولا لا. وهنا البنات، مني قادينا ال devant على الظهر، غادي نجيو هنا نقطعو. هانتوما البنات، هنا 8 سنتيم ديال الظهر، هنا غنهبطوا ب 3 سنتيم البنات في التقويره ديال الظهر. Voilà، غندورو هنا بهذيك 3 سنتيم. ومهم بزاف نطلعوا ب1 سنتيم هنايا فوق الكتاف. هنا نطلعوا بسنتيم فوق الكتاف، ما نمشيوش على ال devant ديالنا، غنطلعوا بسنتيم فوق منها ديال الكتاف ديما. ونجيو هنايا نهبطوا نيشان حتى لهاد التقويره هادي، وغنخرجوا عاوتاني بسنتيم على ال devant. والجناب البنات نهبطوهم نيشان حتى للجلال. ودابا البنات غادي ندوزو نفصلوا الكم ديالنا والقب. هذاك الطرف اللي شاط من التحت نتنيو هنا على 4، خاصنا نتنيو ونلقاو التركيز ديالنا. التركيز عندنا فيه 31، نتنيو بحال هكا على 4 ونعبروا واش كاينه 31 هاتي. و bien sûr غادي نخليو هاد الطرف الاخر نخليوه القب. Voilà، هنا ونعبرو هنايا. دابا هذا كافي باش يدير لينا الكمام ديالنا. هنا عندنا الكم البنات فيه 58، نحيدو سنتيم اللي غادي يمشي لتحت في راس الكم، ونديرو 58 زائد سنتيم اللي غيمشي عاوتاني الفوق هي 59. Voilà، هي بقات لينا قد قد. نهبط هنا، البلاصة مسدودة البنات، توب مثني على 4 وهاد البلاصة مسدوده. عبرنا هنا التركيز ديالنا وغادي نهبطوا قاعدة ب 14. ملي كنقول قاعدة يعني راه ما كتبدلش، 14. وكناخذوا ال perroquet، هذا ال perroquet اللي عبرنا به فحال هكا التركيز هو اللي غنقلبوه ونعبروا به التركيز ديالكم، باش ملي كيلصق التركيز ديالكم على التركيز ديال البياسه كتجي مقاده وما كيجي فيها حتى شي défaut البنات. هنا مني درنا ال perroquet ديالنا وقورنا هاد التركيز، الدورة مني كدور البنات هنا الدورة كيكبر التركيز، يعني حنا غادي نعبروه نريغلوه، يبقى عندنا 31 ديال التركيز وسنتيم ديال الخياطة هي 32. هنا خاصنا نلقاو 32. Voilà، ها هي لقينا 32. هنا البنات نعبروا هذا المرفق هذا قاعدة حتى هي كنهبطوا ب 30 سنتيمتر، وكنشوفوا المرفق ديال السيدة شحال. المرفق هنا عندها 21 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 22، وكنلاصقوها مع التركيز. شفتوا البنات؟ وكنجيو هنا وكنعبروا راس الكم ديالنا. هنا عندنا فيه 16 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 17، كنلاصقوا هاد 17 مع المرفق. Voilà، ودابا البنات غادي نقطعوا الكم ديالنا. الكم ديالنا البنات هو هذا، حطوه مع ال devant. كنجيو هنا هاد الطرف اللي بقى لينا هو اللي غادي نخدموا به القب، كنتنيو حتى هو على جوج. الجهة المحلوله عندنا هنا، المسدوده هنا. هنا البنات القب ما كيتبدلش، القب standard ما كيتبدلش، كاين صغير وكاين الكبير. انا كندير لكم المتوسط، هذا المتوسط اللي غتخدموا به ديما، غالبا غتخدموا بهذا العبار اللي غادي نعطيكم. هنا البنات بالنسبة لعبار القب، هاد الجهة المسدوده كنديروا فيها 32 البنات. الجهة المسدوده فيها 32. Voilà، حنا درنا هنا 32 في هاد الجهة المسدوده. هذا القب ما كيتبدلش. هنا البنات 40، هنا 40، الجهة المحلوله هنا 40. هنا غادي نهبطوا ب 23. قاعدة البنات هذه قلنا 23، كنطراسيوها هنا. هبطنا من هنا هنا 23، كندخلو هنا ب 12. هذيك 12 اللي دخلنا فيها هنايا هي اللي غادي نلاصقوها مع هاد 40. كنديروا واحد الخط طويل بحال هكا. Voilà، هنا درنا خط طويل. هذاك الخط الطويل غنتنيوه على جوج، غنقسموه على جوج. Voilà، هنا قسمناه على جوج. انا القب كنقطعو بلا ما ندير هاد القواعد كلهم، حيت وليت كنقطعو عادي، mais انا خدمت قدامكم هاد القواعد هادو باش تبقاو عاقلين عليهم. هنا هبطنا قلنا ب 23، دخلنا هنا ب 12، شركنا هذيك 12 مع 40. هنايا خدينا من 12 40، قسمناها على جوج. جينا هاد النص هذا تا هو غنقسموه على جوج، النص الثاني غنقسموه على جوج. غنجيو هنا غنطلعوا، غنلاصقوا هكا، غنطلعوا بسنتيم حتى نمشيو للوسط، ونجيو هنا نهبطوا بسنتيم. Voilà البنات، وكنلاقيو هذيك 12 مع 32 هنا اللي عبرنا، والقب ديالنا غنقطعوه بهذا الشكل هذا البنات. القب كيبقى يتعاود في كاع الدروس البنات، غادي تتعقلوا عليه وغادي تفهموه. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينوش، اما راه كاينين بزاف الناس عارفين الفصاله ديال القب. Voilà البنات، هو هذا القب ديالنا كيتلاقى من هنا بحال هكا، هذا الشكل هذا كيتلاقى كيجي محلول. المهم البنات، بالنسبة لهاد الفصاله ال évasée العادية خدمتها معكم. ان شاء الله كل مرة غادي نحط لكم درس من غير الدروس اللي كنخدموا على التيك توك. السلام عليكم البنات، ما تنساوش j'aime و commentaire. Bye bye.